اهلا بكم. معنا مدافع المنتخب المغربي بدر بنون. اهلا وسهلا بك مره اخرى. صحيح انتهت الرحله في المركز الرابع، لكن شرفتم كل المغاربه والجميع سعداء بما حققتم. هل انتم راضون على هذا المركز الرابع ام كنتم تتمنون اكثر واحسن؟ لا، احنا كنا كنتمناو اولا اننا نلعبوا النهائي والفوز باللقب. لما لا؟ نظرا للمستوى الكبير اللي ظهر به المنتخب المغربي. اليوم دخلنا المقابلة على هدف واحد، هو إحراز ميدالية اللي نقدروا نفتخروا بها السنوات الجاية مع وليداتنا، مع الشعب ديالنا، مع سيدنا الله ينصرو. كنا بغينا نهديو هذه الجائزة، ولكن كنظن بأن بداية ديال المقابلة اليوم ما بديناش مزيان على غير العادة. ولكن الحمد لله. حتى واحد ما كان كيتوقع ان المنتخب المغربي غادي يبدا البطولة من الأول ديالها وغادي يمشي حتى لآخر يوم ديال البطولة. كنظن هذا الشيء اللي درنا انجاز اللي هو كبير. الان ما باقي ما حسيتش بهذا الشيء اللي درنا، ولكن من بعد اسبوع ولا شهر ولا سنه كنظن بان الكل غادي يتذكر، ولا بعد سنوات طويله الكل غادي يتذكر هذا الانجاز الكبير اللي داروا المنتخب المغربي. كنظن بان ماشي سهل على اي منتخب عربي في كؤوس العالم الجايه على انه يكون في مقابله ديال الترتيب ولا النهائي. حنا كنا قاب قوسين اننا نمثلوا العرب والافارقه. ما بغيش ننسى على انني نشكر جميع الشعب العربي اللي كان دائما في ظهرنا، الجمهور الافريقي، ولكن الشكر الكبير للجماعه المغربيه اللي كانت متواجده هنا في قطر ولا في جميع انحاء العالم. كنا كنشوفوا لي فيديو. صراحه الفرحه الكبيره ديالنا هو اننا ملي كنشوفوا ناس كبار، ناس مراد، ناس دراري صغار كيبكيو. هذا هو الهدف ديالنا. الحمد لله. بالنسبه لي انا غادي نهضر لك على واحد الحاجه اللي شخصيه. كنظن من هنا 4 شهور ولا هذا كنت كنفكر انني نحبس الكره. الشكر الكبير كيرجع لهذا السيد اللي كان اللي خلاني واحد من بين الابطال اليوم اللي اليوم كيشرفوا الرايه ديال المنتخب الوطني. دزت من فتره صعيبه، ولكن ربي دائما كيعاودك في شي حاجه اللي مزيانه. الايمان ديال ربي كان كبير، والدور ديال العائله ديالي الكبيره ولا الزوجه ديالي كان مهم في واحد المسار ديال الحياه ديالي. انا اليوم اكثر انسان سعيد لانني دخلت التاريخ ديال اللاعبين ديال المنتخب المغربي. كنبغي نشكر اي واحد وقف معايا في هذيك الفتره، لانني كنت محتاج سيفري، لانك ماشي ساهل كتنعس بالليل وكتفكر واش غدا غادي تصبح تشوف ولدك ولا لا. هادشي كنت كنعيشو، ولكن حتى واحد ما قدرت نقوله ليه، حتى الناس اللي قراب ليا، مراتي ولادي. ولكن ربي كبير الحمد لله. انا اليوم كنتزوج مع بلادي. شرف لي انني اليوم من بين هاد الجيل الرائع. كنبغي نشكر كل واحد ساهم في هذا الانجاز الكبير. لاعبين، ستاف، جامعه، سيدنا الله ينصرو اللي كان دائما على اتصال بالمنتخب الوطني. والحمد لله. فخورين بكم، فخورين. يخليك خويا عمي. شكرا جزيلا. ما نساوش شكرا لدوله قطر على هذا التنظيم الكبير الصراحه اللي شرف كل العرب. ملاعب في المستوى، اماكن اللي ممكن يروح لها الناس اللي استمتعوا، اللي كانوا واخدين واحد النظره خايبه على قطر. اليوم كنظن بان الكل غير رايه. احنا كنفتخروا بان احسن كاس العالم داز. شكرا جزيلا. عودة اليكم من جديد بعد التصريح.